السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مستر بلود في فيديو جديد. فيديو اليوم كيف ما شفتوا اليوم حطوا المتجر الغامض جديد وغادي نحرقو، غادي ما نعرف انا وزهري اذا جاني الزهر زوين انا غادي ندي السكين في جميع الاحوال. المهم غادي ندي السكين، باغي ندي السكين، هي باغي ندي السكين. المهم ها حنايا دخلنا للحدث. يا ربي يا ربي تجي فيه شي زهر واحد. اوه برافو، واعر بعدا زهر مزيان. 83 ها هو 254. هو داير ب 1400. واه سكين ديال الطون، واه داك السروال، واو واو واو. الشخصيه هذيك ما كتعجبنيش. غندي يمكن شي صنادق من هادو كونفيرمي. هادو البنات ديالهم. It's my dust. الكاتانا، واو. انا بعدا شي حوايج الحمد لله هنايا عندي شي حوايج هنايا ما زوين والله، حتى زوينه هادي. ما نشريش هاد الصنادق هادو، ما بغيتهمش، لا ديال السراول ولا ديال الفوقاني ديالو. هاد المحفظه ما نديهاش، الجوطه بلاش، هادي بلاش، لا لا، ايه يمكن، ايه لا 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 لا، هادي ما نعرف، يمكن وشنو اخر هادشي. لا ما نديش حتى شي شخصيه ديال البنت. انا هي اللي عجبني هي هاد الشخصيه ديال الدري، هي اللي فيها الضوء شويه هادي. المهم انا نشوبي ونرجع لكم مورها. منين اذا ما تمكنتش نحرق، غادي نتسنى واحد شويه ديال الوقت وغادي نزيد نشوبي عاوتاني ونريكوردي لكم. المهم يلا انا نمشي نشوبي ونرجع لكم. المهم يا جماعه لا ما نقبلكش. كيف ما كتشوفوا، شوفوا الجواهر، شوفوا الجواهر بيبي. صاحبي يا صاحبي، حتى كنريكورديو عاد كتبداو كتصيفطوا لنا. المهم كيف ما كتشوفوا الجواهر اللي عندي شحال. المهم كيف ما كتشوفوا، شحال عندي ديال الجواهر. يس 1672 جوهره. الله يخلي لنا الوالدين ديالنا، الوالد هو اللي شوبا ليا وحتى الوالده. المهم غادي ندخل دابا نحرق ابو المتجر. سير تقلع ودابا الي اش ندي بعدا ديك الشطحه ديال التذوق الترابي، الشطحه المستفزه. eat my dust. اصبر بعدا انا خصني ندي بعدا هاد السكين انايا هو اللي نوضت عليه القرباله باش نديه. ها هي ندي هذا طوموبيل. شوف فايش زوينه. ما تشريش داكشي تيقليه في حتى المتجر التخفيضات. ها علاش بقى ليا والو. نكملها دابا. بادجات، زيد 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 زيد. نديو 10. eat my dust. ها هو نديو هاد السكين الخرافي اللي كنا باغيين نديوه. السكينات الاخرين انايا ما باغاش نديهم الصراحه، ما عجبونيش شي حاجه زعما. المهم
حنايا دابا هنايا كاتانا، هاد الزبطة هادي. شخصية جوطة. شنو باقي نديو؟ نشوف ديت السكين ديال صبار ما تزربش كنبلاش. غادي نبدل دابا، نديو هادي بلاش. شنو اصاحبي شنو نديو دابا؟ يقولوا لنا هاد السكينات انا لا راه ما باين لياش فيهم، ما عجبونيش، انا ما رضاونيش هاد السكينات هادو. غندير واحد جوج صنادق اكاعين 3 اكاعين الموت. الشوتغان بحال هكا، والشوتغان اصلا كاينين بجوج بيهم. الفاروني ما عجبنيش، انا ما بغاش نديه. ديو لينا واحد جوج، شوف شحال باقي، سير على الله واحد جوج من هنايا. ودابا هكا غنبقاو دابا غاديين جايين. نديو لينا هادي ديال السراول جوج. زيد ولا صافي بلاش صبر. نشوفو دابا خرج نمشي ودغيا هكا. ولا ماشي الشخصية، الشخصية بعدا دينا جوطة. هو اللوك حل على الله. حل. يا ربي هاد الجاكيطة الصفرا تجيني. حل. والله لا جات. واو. ودابا السكين الخرافي، السكين الخنفوشاري. بوب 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 بوب. بعدا دينا هادي هكا. وهداك الشرطة اللي كتشبه ديال البوتات هذا. شي سبرديلة تكون ناضية هكا. شنو؟ والله لا واعر، والله تحت ناضية. واو الصوت شيواوا الصوت نحيد دابا الشطحات اللي عيانين. لا كاس هنا كاستي هادي. الأسلحة عند هذاك الشوتغان والتخربيق والفي اس اس عين الموت. الشوتغان استغفر الله. وها هي الكاتانا ديروا لها هكا. ها هي هاد الطوموبيل هادي هكا. ودابا غنحيدو لنا شي شطحة عيانة هادي. اش من شنو ندير؟ ها هي دابا الصوم بوب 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 بوب. صبر زيد في الكاليتي. الصوت والله تا نضا.
زوين هادشي الدراري والله. الصراحه المتجر الغامض انايا عجبني. ودابا واش نخرجوا نشوفوا، اصبر نحيدو هذا الكاليتي باش كاع ما يطلق لنا. والله تا واعره الحد، الصوت الصم شي واو الصوت الصم. دابا تنزيد لهنايا. ما كاين حتى شي حاجات شي زوين، شي حاجات زوين نخسروا عليه. اييه نسيت لك روايه، داك ديال الويب بن روايه يستحق نخسروا عليه بعدا. اصاحبي الحظ الجولد. والله تنزيد نديهم يلا. معكش انا راه كتار منكم اوليدي. ندي هذاك ديال السراول، باكاج ديال السراول وديال ديال الفوقاني. صبا كاسة نديرو ماكس هكا. ها هو دابا اشتي. ها هو هاهي هكا. يا ربي صاحبي. ساعات انايا والله ما نمرق. نزيد نشوف نشوف شي حاجه ديال الحضينه اليوم باش تا اذا كانت الحضينه زوينه ولا بلاش. انا عارفه هذه السراول كيف ما قلنا. ديال الفوقاني هما. اوف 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 اوف. جوج جوج. نزيد سميتو. صدعت خليوك تا ريكوردي. صافي هادو بلا ما نزيدو نشريو مبغاتش تجينا الله يعاون. دابا غادي ندخلو ارموار. حلو التخربيقه هادي. لا صاحبي جات فيه ديال البنت. حل. 。
المهم كنتمنى الدراري يكون عجبكم حرق المتجر، وكنتمنى يكون عجبكم الفيديو، ولا تبخلوا علينا بلايك وسبسكرايب. كنتمنى كنعاود نتمنى يكون عجبكم الفيديو. عفاكم، ما تنسوش اللايك والسبسكرايب. عفاكم عفاكم عفاكم. يلا تهلاو الدراري، بسلامه.